كل الناس بتيجي مصر عشان تقعد قدام الأهرامات أو تزور الأهرامات، بس المكان ده مختلف خالص عشان هو مش بس عنده فيو الأهرامات، ده كمان عنده فيو The Grand Egyptian Museum أو المتحف المصري الكبير، أكبر متحف في العالم لحضارة واحدة بس. تعالوا أوريكم إزاي ممكن تقعدوا في مكان بيبص على المتحف المصري الكبير وكمان الأهرامات. مكان مش بس الفيوز بتاعته قوية جدا، لأ كمان الديزاين بتاع الشقق اللي جوه تحفة. أول واحد هنتفرج عليه هو بوهو، واللي فعلا واخد البوهو ستايل، بس في نفس الوقت فيه elements كتيرة قوي من الحاجات الفرعونية. أول حاجة دي الليفينج روم بتاعتهم. احلى حاجه بالنسبه لي هو المطبخ ده، بجد لونه تحفه. الاليمنتس اللي فيه كلها تقدر تساعدكم تقعدوا فيه اسبوع، شهر لانه فيه كل حاجه انتوا ممكن تحتاجوها، وده اكبر استوديو فيهم. اول روم وهي اصغر روم موجوده في الاستوديو ده بجد مبهره، وحسيت ان انا دخلت جوه متحف فعلا اول ما قعدت فيها. الماستر بادروم بتاعه بوهو، اول ما هتخشوا طبعا هتشوفوا الباث توب الخطير ده. وهنا المختلف ان هم مش حاطين الباث توب على الفيو على طول، حاطينه ورا السرير، فده مدي برايفسي مختلفة خالص عن اي مكان تاني هتروحوا فيه. السرير الخطير ده على الفيو بتاع المتحف المصري والاهرامات، هبقى نايمة وبصحى على اكبر متحف في العالم. تاني استوديو اسمه جرين، وده لانه كتير قوي من الديزاين elements بتاعته لونها اخضر، وده كان بالنسبه لي اكتر واحد الفيو بتاع الاهرامات والمتحف واضحين جدا منه. والاستوديو ده كمان كان اكتر واحد مودرن في الثلاثه. اما بقى تالت واحد واخر واحد هو ايرثي. هتدخلوا هتلاقوا الليفينج اريا اللذيذه دي، وقدامكم السمارت تي في بتاعكم. مكان بجد تحفه، حاسه ان انا عايزه اتصور في كل حته فيه. your own personal kitchen اللي برضو equipped كل حاجة انتوا محتاجينها للفترة اللي هتقعدوا فيها في المكان هنا. وكمان غرفة نوم لطيفة جدا، تقدروا تحجزوا كل واحد لوحده او تحجزوهم كلهم مع بعض. ولو انتوا مجموعة كبيرة انصحكم جدا ان انتوا تحجزوهم مع بعض، لانه تقريبا هيكفي حوالي 10 اشخاص. اكتبوا لي في الكومنتس ايه اكتر استوديو فيهم عجبكم. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان ما تفوتكوش اخر الاماكن المستخبية حوالين مصر.